اكبر مشكله بتواجه المتداولين دايما هي فكره ان الثقه بتاعته تنهار او المعرفه بتاعته تختفي اثناء قعاده قدام السوق الحقيقي. طيب المشكله دي بتيجي منين؟ ليه بيحصل ده رغم ان هو عنده سيت اب قوي يدخل بيه او يعمل بيه انجيجنج للماركت، ومع ذلك المعرفه بتاعته دايما بتنهار وممكن ينتهي بيه الامر الى ان هو يلكود الحساب بتاعه رغم ان هو عنده المعرفه الكافيه؟ طيب ليه بيحصل ده؟ بكل بساطه لان التريدنج او التداول في العموم قائم على فكره عدم اليقين، عدم معرفتك بالنتيجه سواء كانت ايجابيه او سواء كانت سلبيه. وبالتالي اول ما تقعد قدام السوق وتشوف الفلكشويشنز او التحركات بتاعه الاسعار، على طول النيرفس سيستم بتاعك يبتدي يرسل اشارات عشان جسمك يبتدي يطلع هرمون الكورتيزول. هرمون الكورتيزول هو الهرمون المسؤول دايما عن التوتر، هو المسؤول دايما عن الخوف، هو المسؤول دايما عن النتيجه. لذلك في بعض الاحيان تلاقي نفسك وانت بتتريد دايما قاعد بشكل هادي بشكل ستيبل، واوقات تانية تحس نفسك لا انا عايز اشيل الستوب لوس، لا ده انا عايز احرك التيك بروفيت. وبالتالي الفكره كلها هي ايه؟ الفكره كلها هو ان انت تحاول تتحكم في النشاط بتاع النيرفس سيستم بتاعك. ازاي؟ بكل بساطه ما تحاولش ابدا انك تغذي نفسك توكسيك ثينكينج، ما تحاولش ابدا انك تدي لنفسك دايما نيجاتيف فيدباك. انا خسرت التريده دي عشان الموديل بتاعي وحش، عشان انا ما بعرفش اتداول، عشان انا مش بستنى، عشان انا مش بنتظر. لان بكل بساطه لو انت بتعمل الحاجات دي فانت دماغك مقسومه لحاجتين: 90% عقل لا واعي، 10% عقل واعي. ال 10% بتوع العقل الواعي دايما هم المسؤولين عن الاكشنز بتاعتك قصاد الحاجات اللي انت لازم تاخد فيها قرارات فوريه دلوقتي. لكن ال 90% من العقل اللاواعي هو بياخد دايما النيجاتيف فيدباك، يبتدي يخزنه، يبتدي يتعامل معاه ويكون ذكريات. الذكريات دي هي هتكون مسؤولة دايما عن تفكير ال 10% بالقرارات اللي انت بتنفذها. وبالتالي طول ما انت بتتريد دايما مخك هيبتدي يتعامل مع ال 90% كأن هي حاجات ثابتة، كأن هي حاجات ما بتتغيرش. وبالتالي الهرمونات بتاعت جسمك خصوصا الكورتيزول هيبقى دايما مسؤول عن الشلل في قراراتك، من حيث فكره التاخير في الدخول، من حيث فكره انك تشيل الستوب لوس، من حيث فكره ان انت تغير التيك بروفيت بتاعك. كل ده مسؤول عنه النيرفس سيستم والذكريات القديمه اللي انت دايما كنت محتفظ بيها. لازم تفهم الفرق ما بين الشخصيتين دول، والشخصيتين اللي انا هتكلم عنهم كل واحد فيهم ليه 3 صفات. انا هقول لك ال3 صفات بتاعت الشخص ده، ال3 صفات بتاعت الشخص ده، وانت هتجاوب انت انهي شخصيه منيهم. طيب الشخص الاول هو واحد بيحاول يتحكم في السوق، دايما بيقيم نفسه من الربح، دايما بيتداول تحت ضغط. ده اول شخص. تاني شخص بيتداول تحت نطاق هادي، دايما موجود جوه الكومفورت زون، ما بيحاولش يخرج براها، عمره ما بيقيم نفسه بالربح، دايما بيقيم نفسه بالالتزام، هل انا كنت ملتزم بالاستراتيجي ولا لا. رقم 3 دايما بيكون متحكم في استجاباته، ما فيش اي حركه في الماركت تغريه ان هو ياخد تريد، ما فيش اي حركه في الماركت تخليه يغير ستوب لوس. وبالتالي خلينا اسالك سؤال: من الصفات اللي انا وضحتها لك دلوقتي تتوقع شخصيه رقم 1 هتكون هي المحترف، ولا شخصيه رقم 1 هتكون هي شخصيه الهاوي؟ وبالتالي لو شايف عندك اي نوع من انواع المشاكل السيكولوجيه تقدر تسيب لي المشكله في كومنتس وانا ان شاء الله هجاوب عليها. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.